السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد يا ربنا بالقرآن، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ولك الحمد يا ربنا بهذا اللقاء الذي أسأل الله عز وجل أن يثقل به الموازين، وأن يرفع به الدرجات، وأن يحط به عنا السيئات، وأن يرزقنا وإياكم حسن القول وحسن العمل وحسن المآل. ونصلي ونسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وأصحابه وسلم يا ربنا تسليما كثيرا. ثم قبل الحديث عن هذه الكلمة أحب أن أتقدم بالشكر الكبير والجزيل لإخواننا الكرام في جمعية الدعوة الذين يرتبون مثل هذه اللقاءات والمباركات، والتي يكون لها الوقع والأثر الكبير في التوعية والتثقيف. وشكرنا الكبير أيضا للشيخ محمد الشهري إمام الجامع والفريق العامل معه، الذين يسعون دائما لإحياء مناشط هذا الجامع، ويرفع من خلاله مستوى الوعي والفهم والتثقيف لدى جماعة المسجد ومن يستفيد ممن يحضر. والشكر موصول لكم أيها الكرام في حضوركم، ونسأل الله عز وجل أن يثقل موازينكم، وأن يرفع درجاتكم، وأن يكتب لكم الأجر الكبير. والدعاء أيضا لباني هذا الجامع، نسأل الله عز وجل أن يبوأ بوءا حسنا، وأن يرزقه رزقا مباركا، وأن يجعل له به بيتا في الجنة. أيها الكرام، هذه اللقاءات هي من الكلمة الطيبة التي كما سمعنا في الصلاة أصلها ثابت ما فرع السلام. هذه اللقاءات من الكلمات الطيبة التي لها أثرها وقطعها. وكلمتنا هذه الليلة تتضمن الحديث عن أعظم ركن من أركان الإسلام، وهو الصلاة. يقول الله عز وجل في سورة العنكبوت: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. هذه الآية أيها الكرام هي خطاب للنبي عليه الصلاة والسلام بأن يتلو كتاب الله. اتلو ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. هذه جمل متراكبة منفصلة عن بعضها البعض. فهل لتلاوة كتاب الله علاقة بإقامة الصلاة؟ ثم هل إقامة الصلاة لها علاقة بالنهي عن الفحشاء والمنكر؟ ثم بعد ذلك هل النهي أو الصلاة بشكل عام لها علاقة بالذكر هنا؟ لاحظوا كيف الرباط في هذه الآية. والحقيقة أن الإجابة نعم. اتلو بمعنى اقرأ، والتلاوة هنا في هذه الآية تتضمن التلاوة اللفظية والتلاوة الحكمية. التلاوة اللفظية التي المراد بها أن يقرأ الإنسان ويتلو كتاب الله عز وجل وينظر في معانيه ويتدبر هذه الآيات ويتلذذ بخطاب القرآن الكريم ويجد فيه الراحة والطمأنينة والسكينة. هذا معنى التلاوة. والكل يحرص على أن يكون له ورد يومي لا يتركه أبدا مهما كان الحال، حتى ولو أنه على فراش المرض يقرأ ولو وجه واحد، لأن العلاقة بكتاب الله عز وجل لها أثر في راحة القلب وطمأنينة القلب وسكون القلب وارتقاء القلب والتقوى التي تورث إقامة الصلاة كما ينبغي. والنوع الثاني من التلاوة في هذه الآية التلاوة الحكمية. ما معنى التلاوة الحكمية؟
أي بمعنى اتبع أحكام القرآن الكريم وأوامر القرآن الكريم وشرائع القرآن الكريم. هنا هذا معنى التلاوة الحكمية، أن يتبع الأحكام. ثم أشارت الآية إلى أعظم ما شرع الله عز وجل من حكم يتعلق بالبشر، وهو ركن الصلاة. أقم الصلاة. ولاحظوا كلمة أقم الصلاة، ليس افعل الصلاة، أقم الصلاة. ثم قال إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. والمعنى أن الإنسان لا يستطيع أن يجد المقصد الأسمى والغاية الكبرى من وعظ الصلاة له حتى أنها تنهى عن الفحشاء وعن المنكر إلا إذا أقام الصلاة، إلا إذا أقام الصلاة. وإقامة الصلاة تختلف عن إتيان الصلاة. حتى المؤذن حينما يأتي إلى الإقامة يقول قد قامت الصلاة، يعني كأنه يحث المصلين على أن يقيموا الصلاة لا يأتون الصلاة. والمعنى أن يأتوا بالصلاة بأركانها وسننها وخشوعها وإدراكها وفهمها ووعيها، حتى أنه يجد فعلا ثقلها في نفسه ويجد أثرها في قلبه فيخرج وهو ممتلئ. هكذا الإنسان الذي يصلي بخشوع يجد أنه يخرج من صلاته وكأنه ممتلئ بشيء حسي فعلي. متى ما وصل الإنسان إلى هذا المعنى فإن بلا شك أن الصلاة ستنهى عن الفحشاء. هل نهي الصلاة للإنسان عن الفحشاء والمنكر بمعنى أنه تحول بينه وبين فعل كل فاحشة وكل منكر؟ ليس هذا المقصود، وإنما المقصود أنها تسهل على الإنسان وتدعوه وتوعظه وتذكره وهو في الترقي حتى ما يكتمل عنده التقوى. هنا هو من حاله بعدما ارتفعت نسبة التقوى عنده أصبح وينتهي مباشرة عن فعل الفحشاء والمنكر. الصلاة هنا بمعنى أنها تنهاه، بمعنى أنها توعظه، فهي الواعظ الدائم للإنسان كلما صلى. ولهذا جاء عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال لا تنفع الصلاة إلا من أطاعها، لا تنفع الصلاة إلا من أطاعها. ثم قرأ إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، بمعنى كأنها تأمر، كأن الصلاة الآن تأمر افعل ولا تفعل. فمن يطيع الصلاة في نهيها عن الفحشاء والمنكر هنا أطاعها. والمعنى آخر، بمعنى آخر أن الصلاة تعتبر واعظ الإنسان، ولهذا جاءت مذكرة له في اليوم كله مجزأة، تعظه عند الفجر وتعظه عند الظهر وتعظه عند العصر وتعظه في المغرب وتعظه في العشاء. لاحظوا هذا أيها الكرام، هذا الرجل الذي الصلاة توعظه كل يوم 5 مرات، توعظه حياته كلها وهو يقيم الصلاة، بلا شك أنه سيأتي إلى وقت من الأوقات يكره المعاصي، وحتى لو أتاها سريعا ما يتخلص منها ويتوب إلى الله عز وجل، وسرعان ما يحب الطاعات. ولو تأخر عن الصلاة برهة تجد نفسه منشغلا. وهذا يحصل لكم إذا تأخر عن إقامة الصلاة أو راحت الصلاة عن وقتها بالنسبة لكم تشعرون بالانشغال. بتنصلي راحت الصلاة، لأنكم أنتم روضتم أنفسكم بالصلاة وجعلتم الصلاة واعظة لكم على وجه الدوام. وهذا بمعنى أن الصلاة تنهى عن الفحشاء، أنها واعظة. والصلاة فيها مذكرات بالله عز وجل، أنواع المذكرات هي أقوال وأفعال وأيضا نيات. وهذا ما يعبر عنه أيضا كذلك بعضهم حينما يقول أن الصلاة تشمل على 3 خصال، قالوا خضوع وخشوع، وقالوا
بالنيات، الإخلاص بالنيات، وقالوا أذكر، قالوا نيات مع الإخلاص وقالوا أذكر، وهذه ما تشبه الصلاة اللي هي الأقوال. سورة الفاتحة كلها أقوال، تحميد وتسبيح وتهليل واعتراف بربوبية الله عز وجل، واعتراف بقدرة الله عز وجل على الخلق، واستعانة به، وعبادة له صارفة. هذا كله عبارة عن أقوال تحثه على هذا الفعل. ثم أداء الصلاة عبارة عن أفعال، هذه الأفعال تذكر وهذه الأقوال تذكر. والنية حينما يوشحها الخشوع والخضوع تصبح هناك عندنا حاجة نسميها الطمأنينة والخشوع، وهذا ترفع بلا شك من مستوى الصلاة وأداء الصلاة. أعظم ما يجعل الإنسان يستفيد من الصلاة حتى أن تكون واعظة له بالمعنى الحقيقي ويستفيد منها فعلا وتنهاه ويترقى بهذا النهي حتى يصل إلى التقوى الجامعة، هو أن يكون خاشعا في صلاته. والخشوع أيها الكرام هو لب الصلاة وروح الصلاة. ومن ذا الموفق الذي يستطيع أن يخشع صلاته كلها؟ إن هذا أمر عزيز. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: إن الرجل لا ينصرف من صلاته ما كتب له منها إلا عشرها، تسعها، ثمنها، سبعها، سدسها، خمسها، ربعها، ثلثها، نصفها. ولهذا فرق بين الخشوع والطمأنينة. نعرف أن من أركان الصلاة لابد من الطمأنينة، ويختلف الخشوع عن الطمأنينة. الطمأنينة أن يأتي الإنسان بالركن بهدوء ويستقر في سجوده، أو يستقر في ركوعه، أو في الرفع استقرار. بس قد لا يكون خشع، ما يعقل. يعني ممكن الإنسان يكون مطمئن من بداية الصلاة إلى نهايتها لكنه ليس بخاشع. الخشوع ما تعقل من الصلاة، الخشوع ما تعقل من الصلاة، ما تفهم من الصلاة، ما تتذكره. ولهذا يأتي هذا الشيطان خنزب ليشغل الإنسان عن صلاته. والهدي النبوي أن الإنسان وهو في صلاته لا يضيع هذه الصلاة وينصرف عن الخشوع ويتعوذ من الشيطان، يتعوذ منه ويدفع عن يساره كما في الهدي حتى يعود إلى صلاته، حتى يدرك على الأقل يترقى، يصل إلى الثلث، يصل إلى النصف. لأن الأمر كما ذكرت لكم عزيز، وليس قضية أن الإنسان الذي ما خشع من صلاته أنها ليست صحيحة، القبول شيء آخر، لكنها صحيحة. قد يكون الإنسان لا يخشى في صلاته لكن صلاته صحيحة، لكن قضية الخشوع. فالذي يجاهد حتى أن يدرك الخشوع سيصل إلى أن تكون الصلاة ناهية لله، والصلاة ستنهانا بإذن الله عز وجل متى ما صدقنا مع الله عز وجل في إقامتها. ولذلك لما جاء رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام يشكي حال إنسان يقول إنه ليطيل قيام الليل، يطيل يصلي قيام الليل، لكنه إذا أصبح الصباح سرق. وين اللي تنع عن عشرة؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام إن صلاته التي ذكرت ستنهاها. استمر. اليقين الذي يحصل بعباد الله عز وجل، والثبات الذي يحصل بعباد الله عز وجل، والتصدي للمصائب والأزمات سببه العبادات المتراكمة. تجدون بعض الرجال إذا ما أصابتهم الشدائد تجده يستطيع أن يقف صامتا. هذا اليقين والثبات من أين أتى؟ أتى من التراكمات العبادية التي يفعلها دائما على صلة الله عز وجل، دائما على علاقة بالله عز وجل. هذه العلاقة جاء وقت من الأوقات احتاج إليها، فالله عز وجل رزقه بصدقه. وهذا الثبات الذي ذكر الله عز وجل في الآيات التي تليت منها قبل قليل: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة.
بسبب الأعمال التراكمية. ولذلك الصلاة وما ملكت أيمانكم، يعني تتلو عليك الصلاة ما تخشع فيها تخشع في التي بعدها والتي في بعدها، وهي تعظ من أول النهار حتى آخر الليل، وهي تعظ وستنهاك، وسيأتي إلى وقت من الأوقات تتراكم هذه النواهي وهذه الأوامر حتى ما يصبح عندك تقوى كاملة. هذا التقوى الذي ستحجزك في النهاية عن ارتكاب الفواحش والمنكر. وقال هنا الفحشاء والمنكر، هل الفحشاء من جملة المنكر؟ نعم، المنكر اسم جامع لكل ما يستنكره الشرع وتستنكره الطباع السليمة والنفوس السليمة، ومن الفحشاء. ولكن هنا إشارة إلى أنه لو أن الإنسان أتى بكل أنواع الفواحش ما عظم منها، ويشار إليه هنا الأعمال الأخلاقية، وبعض المفسرين قال أن المقصود بها الزنا، فإن حتى إذا ما وصل الإنسان إلى هذا المستوى العظيم من إتيانه للمنكرات، فإن الصلاة تنهى وتذكره دوما. فعلك للصلاة كما يقول ابن تيمية قال نفس فعل الطاعة، نفس فعل الطاعة تذكرك بترك المعاصي. وهي بالصلاة، أنت لما تصلي وتقوم بهذه الصلاة تأتي الصلاة لتعظك وتذكرك بأنك أنت في صلاة حتى تنهاك عن فحشاء آخر ممكن أن يتبادر إلى ذهنك فيما بعد. وذلك أيها الكرام القضية متعلقة بدوام الصلة بالله عز وجل، ومن فضل الله عز وجل، ومن عظيم تشريع الله عز وجل، ومن عظيم ما منحه الله عز وجل لعباده أن فرض علينا هذه الصلاة وأن جعلها موسعة على اليوم كله حتى نبقى بصلة دائمة بالله عز وجل، ونبقى يومنا كاملا بواعظ يعظنا في الليل وفي النهار. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا وإياكم بحسن العمل، وأن يرزقنا السداد في القول والفعل، وأن يرزقنا صلاة خاشعة وعملا مطمئنا، وأن يرزقنا وإياكم بحبوحة الجنان، إنه على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. والله تعالى أعلم وأعلى وأزكى، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.